روح نزيد ندير لك affaire، والله تجي. اروح ام الردوزه. oui، اصبر اصبر. السلام عليكم. اعطيني نضرب بها دوره. تعبان. هاي هاي معايا. خايف نهرب لك، قادرني نصور. هيا تسوق هاي. نقول لك كيف ندير دوك ما تدخل رجلي هنا بين الفروع. فرسي معايا، جبد جبد رجلي. يا راه يا دير عاوني عاون، ضيق الحال. راه فوت فوت فوت. سي vraiment ما كانش. واو yes. فوت deuxième، فوت فوت فوت. اجبد. حصلت حصلت الصح. راح الله تمشي، ربي يبارك. frein كاين. عاون عاون. اي deuxième، خليها deuxième، خليها خليها. يا ربي يبارك، والله تمشي، ربي يبارك. تمشي. نقية، حتى الموتور تاعها حلوه، ربي يبارك. عاودت له révision moteur جديد ولا بكري تاعها بعدا؟ اللي شريتها تاعها. راك تنوضها deuxième بعد. اصبر اصبر، c'est bon راجل. تس تس. هاي قلت لك انا. روح نزيد ندير لك affaire، والله تجي. خلي المفتاح يقعد برك شوية يدور فيها انت. شوفوا ربي يبارك. جرب هذيك يا سبتا ستار بيك راجل. boîte auto، la gauche ما تقيسهاش، اجبد عليه la gauche. هاو ال première، هبط تحت. هاك سيريري مليحة. ها الله يبارك. هاي يبارك فيك. هيا روح. تفوت وحدها ولا ما تقيسش رجلك la gauche خليها. ما درتش كنيا طول الدورة. ياه اشعل essuie-glace من ثم. مليح، استعرب بيك. زيد accélérer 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 accélérer. ما تخافش، اضغط اضغط اضغط. ها حلوة.